باغي تخدم خارج المغرب؟ ماشي نوريك كيفاش. هادشي اللي غادي نقول لكم هو تجربه شخصيه. انا بهذه الطريقة خدمت في هونغ كونغ، خدمت في كولومبيا، وخدمت في الهند. اذا اول حاجة شنو خاصك اسيادنا؟ خاص العمر ديالكم يكون ما بين 18 ل 30 عام، خاص تكونوا كتهضروا ب l'anglais، وخاص تكون عندكم اجازه. من الافضل، كاين فرص قلال اللي كيقبلوا الباك، ولكن اغلبية كيطلبوا الاجازه. اذا لم توفر فيك هاد الشروط، غادي تمشي لموقع AIESEC، غادي تصغ profil ديالك، غادي تقلب على ال domaine اللي انت عندك فيه التجربة او عندك فيه الاجازه. قلب على فرصة زوينه، راه تيكونوا كاتبين ال salaire، تيكونوا كاتبين المده، كلشي، ومن بعد دفع. وتقدر تدفع شحال ما بغيتي، يعني ما كاينش حدود. مثلا دفع حتى 100 خدمه، ما كاينش مشكل، واللي سهل فيها الله ما تقولش لا. واش خاصك تخلص شي فلوس؟ اياه، غتخلص 3000 درهم من بعد ما تقبل. يعني قبل ما تقبل حتى شي واحد ما غادي يطلب منك الفلوس. ملي غادي تقبل رسميا غتخلص 3000 درهم باش يعطيوك ال contrat، يعطيوك الفيزا ديالك وما شابه. هاد المنظمة هذه هي جد جد مضمونه وامنه. انا 3 سنين سافرت معاهم، تنعرف بزاف الناس سافروا معاهم من حول العالم. الا تقبلتي راك تقبلتي، هذا ما كاين. بالتوفيق للجميع. partager هذا الفيديو، راه بزاف الناس كيقلبوا على خدمة وما عارفينش هذا ال site، وشكرا.